Okay, this is the call to pray. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وعنده مقام محمود الذي وعدت به. Please, Bismillah, may Allah accept your fast. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وبك آمنت فتقبل منا إنك أنت السميع العليم. ذهب الظمأ وابتلت القلوب